جبتكم بهذه الوصفة وكتبت لكم المقادير من تحت. وغادي نعاود نعيدها لكم. كريب اللي نوضعوا الفاكهة مطحونة من الداخل في الخليط ويجيو بنان بزاف. قلت نقسمها معكم. هذه الوصفة تحق 30 غرام زبدة وسكر وموزة توت بري. راني نطحن في التوت البري والخليط. انا درت خليط جاهز، نتوما استعملوا الوصفة اللي تعرفوها اللي هي البيض، 2 بيض والحليب والزبدة والسكر وطحين. انني هنا نستعمل خليط جاهز تاع الكريب اللي يعني تكون عندها الاطفال وما عندهاش الوقت ولا عاملة تستخدمه. نضيفوا ليه الزبدة والسكر والفاكهة المطحونة. هنا زدت السكر هي 30 غرام، 30 غرام زبدة، كأس كبير من الحليب على حسب الخليط، إذا احتجتوا تزيدوا واحد قليل شوية. نخلط الكل. اللي ما عندهاش الآلة يستعمل اليد، يعني بالآلة بفواتي تاع اليد. نقسموا الخليط على 2، النصف نعملوا له التوت البري والنصف نعملوا له الموز. هنا طريقة الطهي، نمشيو للمقلاة، ندهنوا المقلاة بالزبدة ونطبخوا الكريب تاعنا. هنا راهي غادي نقلبوا على الجهة الثانية. وشهية طيبة، وان شاء الله تعجبكم هذه الوصفة ونحبكم بزاف، وخطرة جاية ان شاء الله. ما تنسوش تشتركوا.